فاول علم راح نشوفوه هو علم تاع الله اكبر. بين هذا العلم هو علم العراق، فالف تحية لخوتنا العراقيين. صحيح، العراق. الثاني. ايوا، سؤال ثاني، اليابان. انا نقول اليابان هدايا و100% اليابان. اذا مشي اليابان نبيع la chaîne تاعي يوتيوب. ايوا، اليابان صحيح، صح. العلم الثالث المملكة العربية السعودية، فألف تحية لخوتنا السعوديين إلا مشوفوا في هذا الفيديو، نحبكم بزاف. السعودية أنا عماه. أيوا، شكون تانيك؟ بلادنا اللي هي الجزائر. 1 2 3، viva l'Algérie. الجزائر، أنا نقول هذا العلم. الجزائر. نحبكم يا الجزائر، صح. السؤال الخامس. اسبانيا، اسبانيا، العلم الاسباني هذا اسهل علم، اسبانيا، اكيد اسبانيا، صح. هل يمكن الهند. معرفة الهند. الدولة؟ ميرزابور. अपनी चिकटी।